كاميرات صح؟ صور صور. ايوه صور. مش بيدي صور، خذ لقطات. ما باين. شوف ضخام ما شاء الله. ان شاء الله شو بدي هون. لا صور. لفة كمان شوي لها. أنا كنت أضيف أرفع البلطة ارفع. طبعا تضخم حجم الأرانب، صار كبار وبلشوا ينتجوا. بدنا جينا ناخذ جوز من اولادهم. نبعد شوي. هو اللي رفعوه؟ هاي اولادهم. هذول اولادهم. ناخذ جوز منهم. هذا الارنب بده ابر، مريض. انا وين ما اروح في بساس سامع صوت بسه. هاي وين؟ تعال تصور شو.